Hey Sula, komm! Nach links! Nach links! Hey. بابا ايفل حبيب بابا ما صرتك مش فزوره بابا انت خسرت تطلعوا روح لانيك روح لانيك وقف هون بابا وقف هالطرف بس روح لانيك وقف هون معه يلا يلا تعي لهم بيسان تعي لهم بيسان Ja, bei uns drei. Jetzt. Siehst du jetzt?